FM. الكلمة ليك. يا بابا لا يخليك باش نسمعوها وباش نركبوا عليها شخصيات سياسيه. معناتها هو معناتها فما حوار بين البو وولده، هنا باش تعمل انت حوار بينك وبين السياسيين. نبداو بالمرزوقي، ايش تقول له في وضع يا بابا الله يخليك؟ مرزوقي يا بابا الله يخليك يا بابا. donc على الموسيقى. ايه مرزوقي الله يهديك، رئاسة مش تفدليك. مرزوقي الله يهديك، رئاسة مش تفدليك. واضح بيه، هذه الشخصية الأولى. الثاني اخترنا شكون؟ مصطفى بن جعفر. مصطفى بن جعفر. بن جعفر بن جعفر الله يهديك، تأسيسي بين يديك. بن جعفر الله يهديك، تأسيسي ما بين يديك. ما بين يديه déjà. يعطيونا القوانين الباهية اللي تفرد على الشعب وتفرد العباد. واضح باهي. اللي من بعده الغنوشي. راس الغنوشي اش تقول له؟ ايوا غنوشي الله يهديك، بشبابك نذكر فيك. غنوشي الله يهديك، بشبابك نذكر فيك. شكون الشباب؟ الشباب اللي ريناه الشباب. باش نختموا بباجي قاد سبسي. ترى اش تقول له؟ ايه ايوه يا سبسي الله يهديك، يا سبسي الله يهديك، كوع بوعو رسخت فيك. يا سبسي الله يهديك، كوع بوعو رسخت فيك. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة بغيت السيدي. Cap FM. الكلمة ليك.